كيف تم إخراج التاريخ الديني من اليمن؟ ومن هي هاجر زوجة إبراهيم عند أبو هريرة وابن كثير؟ هل كان للقبائل اليمنية المهاجرة قبل الإسلام وأثناء الفتوحات الدور الأبرز في تغيير جغرافية قصص الأنبياء؟ ما هي التفاصيل التي ظلت عالقة في ذاكرة الأجيال وبعض المدونات ولم يستطيعون تغييرها؟ رغم أن إخراج التاريخ الديني من اليمن بدأ منذ وقت مبكر، مع اشتداد الجفاف في اليمن وهجرة القبائل اليمنية إلى ضفاف الأنهار في العراق والشام ومصر وفلسطين، نقلت تلك القبائل جزءا من تاريخ اليمن، وتحالف بعضها مع الرومان، وأصبح المتحكم بمصير التاريخ يمنيون خارج اليمن. لا، من 2000 سنة طلعوا ميتين من اليمن قبلوهم هون قبل 1900 سنة. فأسقطوا أسماء القرى والمدن والوديان والجبال اليمنية على تلك الجغرافيا الشاسعة. تم استغلال هذا الأمر من عدة جهات، ورسم خريطة جديدة للقصص الدينية، وأصبحت فيما بعد أمرا واقعا. إلا أن الذاكرة الشعبية ظلت تحتفظ بالكثير من التفاصيل التي استعصت على التزييف والنسيان. هم نسوا غيروا هنا ونسوا غيروا هنا، فبقى فيه اصطدام والعملية واضحة. وسنتناول اليوم بعض الشواهد في قصة النبي إبراهيم عليه السلام، والتي تدحض السرديات السائدة. ونبدأ من مصر المرتبطة بتلك القصة. بالإضافة إلى أن مصر لم تكن تعرف بهذا الاسم، فكذلك الأسماء الواردة في القصة لا علاقة لها بالأسماء المعروفة في حضارة وادي النيل. فاسم هاجر ليس اسما مصريا قديما. يقول أبو هريرة متحدثا عن هاجر زوجة إبراهيم: تلك أمكم يا بني ماء السماء. من هم بني ماء السماء؟ يعرف أهل التاريخ جيدا أن بني ماء السماء هم اليمنيون. فماء السماء هو عامر ماء السماء ابن حارثة ابن امرئ القيس ابن ثعلبة ابن مازن ابن الأزد ابن الغوث ابن المالك ابن زيد ابن كهلان ابن سبأ ابن يشجب ابن يعرب ابن قحطان. وكذلك يذكر ابن كثير في كتابه البداية والنهاية أن فرعون مصر وقت هجرة النبي إبراهيم كان اسمه سنان بن علوان ابن عبيد ابن عويج ابن عملاق ابن اللاوذ ابن سام ابن نوح. ويذكر ابن هشام في التيجان أن الملك الذي كان يريد التحرش بالسيدة سارة زوجة إبراهيم هو عمرو ابن امرؤ القيس ابن ميلون ابن سبأ. فهل هذه أسماء ملوك وادي النيل أم أسماء يمنية؟ وعندما غادر النبي إبراهيم برفقة زوجته سارة وهاجر وابن أخيه لوط اتجهوا جنوبا. وهنا نقف مع الحافظ ابن كثير لنجده يتابع النص الظاهري للتوراة فيقول: ثم إن الخليل عليه السلام رجع من بلاد مصر إلى أرض التيمن، وهي الأرض المقدسة التي كان فيها ومعه أنعام ومال جزيل. ونلاحظ ابن كثير أورد في حديثه كلمة التيمن، وموضحا التيمن وهي أرض بيت المقدس. ولأن للحقيقة أقدامها الثابتة، فقد نفذت في رواية ابن كثير تلك الحقيقة التي لا شك تواترت محفوظة في ذاكرة الأجيال حتى وصلته شفاهة أو مدونة، وهي اسم تلك الأرض التي توجه إليها النبي إبراهيم، والتي ذكرها ابن كثير باسم التيمن. يعني اتجه إلى اليمن، ارتحل جنوبا وتيمن بالشيء، سعد به واستبشر. وبلاد اليمن هي بلاد العرب السعيدة أو بلاد السعد.
فكيف جعلوا التيمن في فلسطين؟ ثم تقول التوراة: وانتقل إبراهيم من هناك جنوبا وسكن بين قادش وشور. وتكرر التوراة الإشارة إلى الموضع شور عدة مرات كموضع أو مدينة شهيرة في تلك البلاد الجنوبية التي ارتحل إليها إبراهيم. فكيف افترضوا أن المقصود من شور هو بلاد آشور الرافدية شمال شرقي فلسطين، رغم أن النص يقول جنوبا، بينما بلاد آشور الرافدية لا تقع في الطريق إلى مصر ولا أمامها ولا خلفها. فكان حتميا علينا تتبع الحقيقة بالعثور على شور اليمنية، وفعلا تم العثور عليها. ففي موسوعة المؤرخ الشهير الدكتور جواد علي، وهو يؤرخ لمملكة قتبان اليمنية القديمة، يقول إن أهم المدن القديمة فيها وأكثرها شهرة كانت مدينة شور، وعليه بدت الحقائق تتوالى وتفرض وجودها. فأصحاب الرواية السائدة يستخفون بعقولنا كثيرا عندما يزعمون أن رحلة إبراهيم كانت من العراق ثم إلى هضبة الأناضول ثم إلى مصر ثم إلى فلسطين، مصطحبا النساء والأطفال والمواشي، بينما هي رحلة معقولة داخل اليمن تتوافق مع التاريخ والآثار والمنطق. ولكن التنوع السياسي والثقافي وغزارة التسميات الجغرافية في اليمن التاريخي ساعدهم كثيرا في تشعيب تلك القصة وفرشها على مساحة خرافية. وسلامي على موسى ولد عمران، أرد وسلامي على موسى ولد عمران.